سيرى العالم ملحمة رسالة جديدة لعيسى ابن مريم على الأرض المقدسة. وستكون أرض مقدسة فيها عيسى وحواريه، قلة مستضعفة يخافون أن يتخطفهم الناس. ستكون أرض مقدسة فيها علماء اليهود الذين يطالبون بقتل عيسى، والرومان الأمريكان الذين يلبون مطالبهم ويحاولون قتل عيسى. قال عيسى عليه السلام: يا علماء السوء، ليس أمر الله على ما تتمنون وتتخيرون، بل للموت تبنون الدار وللخراب تبنون وتعمرون وللوارث تمهدون. لقد كانت وستكون كل الملاحم على هذه الأرض، هكذا شاء الله فلتكن مشيئة الرب الذي ينتصر لأوليائه لأنبيائه لرسله. ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين إنهم لهم المنصورون وإن جندنا لهم الغالبون. سينتصر رب محمد من الظالمين في هذه الأرض، سينتصر من ذراري قتلة الحسين لأنهم رضوا بفعل آبائهم. من شاء منكم أن يؤمن فليؤمن، والطاهر فليتطهر بعد، والمقدس فليتقدس بعد. ومن شاء منكم أن يكفر فليكفر، وليظلم بعد، وليتنجس بعد. تابعوا علماءكم غير العاملين، اجمعوا الحطب وأججوا نارا لإبراهيم، واسخروا من نوح، وهيئوا السيف المسموم لهامة علي، وهيئوا خيلكم لترد صدر الحسين. لكني لن أساوم، لن أدافن، لن أكف عن مواجهة عثمان وفضحه على رؤوس الأشهاد.